أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الله ما شاء الله. إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما شاء الله. باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى
وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم माशाल्लाह कारी फयाज साहब बड़े खूबसूरत अंदाज के साथ कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़ान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमा रहे थे।